هذه أكثر كمية جبن قد شفتها في حياتي. السلام عليكم، أنا فارس الطباخ غير الماهر، واليوم بنسوي نان بالجبن من لعبة مونستر هانتر. أنا ما ألعب ألعاب كثير، أوكي؟ أصحابي أغلبهم هم اللي يلعبون، وأنا أصفهم في قائمة الإليت جيمرز. وواحدة من ألعابهم المفضلة واللي أنا مرة أحب أشوفهم يلعبوها اللي هي مونستر هانتر. مونستر هانتر لعبة عريقة وقديمة ولها أجزاء كثيرة، لكن في واحدة من الأجزاء نزلت أكثر شيء أبهرني في اللعبة أن فيك طاوة يطبخون. هذا أجمل شيء على الإطلاق. ولكن مؤخراً آخر لعبة نزلت قبل كم شهر للأسف ما فيك طاوة يطبخون، ولكن صار فيه هدفة الخبز الهندي نان بالجبن، واليوم بنسويها. هوري! ليش جبنا عين غاز بدل ما نستخدم اللي بالفرن؟ عشان الكاميرا هذه. هوري هلو. هيا بنا. كل شيء نحتاجه تقريبا قدامنا إلا الجبن. فعندنا خميرة، سكر، ملح، زيت زيتون، زبادي يوناني، أي زبادي عادي بس أنا أفضل يوناني، دقيق وموية دافية على درجة حرارة الغرفة. هيا نبدأ الوصفة. نص كوب ماء، خميرة، سكر. الخميرة يا أخي شيء عجيب لأنه كائن حقيقي. نخلط نخلط نخلط، نخليها هيك شيء 10 دقائق ونرجع لها. 5 دقائق 10 دقائق. مرت 10 دقائق على الخميرة بإذن الله تفعلت. الخطوة الجاية نضيف لها دقيق. هذا كوب دقيق تقريبا، صح؟ كوبين وربع. اي كوبين وربع دقيق. اوكي، بعدين نضيف الزبادي اليوناني كله، نحط الملح، نحط زيت الزيتون، شوكة، نقعد نحرك ونخلط. تعرف ايش معنى خبز بالهندي؟ نان. لا. شاباتي. لا. نان روتي. روتي. والروتي. نحط العجين، خليط العجين ونعجن. بسم الله. نقعد نتمرن على العجن هذا لمدة 10 دقائق. بسم الله. سوم يا سوم، بع جهازك من اليوم. سوم، أضمن منصة لبيع وشراء المستعمل. اطلب مقاضي الوصفة من تطبيق رابط وتوصلك في 20 دقيقة. استخدم كود K50 وبيجيك خصم 50% على أول طلب. حمل تطبيق رابط الآن. هذا الصحن نظيف وجاهز. حط عليه زيتون، نضيف عليه العجين ونغطيه كامل بالزيتون وبس. بعدها نغطيه ونخليه لمدة نص ساعة ونرجع له. باليرينا كابوتشينا. اوكي، مرت نص ساعة. ترى شوف كيف كبرت ما شاء الله. حطها على الطاولة، كورها أكثر وأكثر. حلو، بسم الله. عايز توريني الفيديو؟ شمبانزيني بانانيني وا تروبي تروبا تريبا. اوكي، انت الفنانة والله. ترى وهاب هو الطباخ الفنان الحقيقي مو ما شاء الله عليك وهاب. ميمي أولو يا كناديا ميمي رامزو يا بناميا. كم قطعة؟ 6. تونك تارارا. الآن بس يعني نكورها تكويرات بسيطة. 1. هلا سؤالين بسرعة. مركز. ليه؟ لأنه مشوار بس. يعني أقعد أعجن وأتعب، بعدين أخليها ترتاح ساعتين، بعدين أعجن، بعدين أخليها ترتاح 8 ساعات، بعدين أعجن أخليها ترتاح 12 ساعة، بعدين أعجن أخليها ترتاح يومين، بعدين أرجع لها، بعدين مشوار. لما تضبط معك بالذات الخبز لما يضبط معك تحس بإنجاز. تذكر الشعور اللي جاني لما سوينا الخبزة؟ أقول لك كيف عرفت إنها فعلا جيدة.
اخذت الخبزه لجدتي، ما قلت لها اني سويتها. والله لذيذ ذا، من وين؟ من اي مخبز؟ هذا انا اللي سويته. يلا 10 دقائق. اخذت 10 دقائق راحه. هي يلا خلاص، قومي يا ماما يلا. طيب خلينا ناخذ هذه، الباقي نحطه على جنب. هذه تكون التجربة الأولى لنا. نحتاج إلى عين. طبعا التصحيح، هذا عين كرهب وليس عين غاز. يلا كيف نشغل؟ بسم الله. صدق ترى ما أعرف كيف. شلون؟ أوه شوف هذه، يعني مديك مدينا نسوي كذا. مرة ثانية 1 2. أوه بس بعد هذا المروحة. اوكي، اخيرا عرفنا وش العله. طلع بالمقلات مو بالجهاز. سبحان الله ما يقبل الا ستانليس ستيل. بسم الله. خلي هذه على جنب. طيب الان بس نفرد العجينه بس شوي، ما يحتاج نكثر. اوكي. بنحمي جبنه موتزاريلا. بنقطع الجبنه. اتوقع هذه قطعه جميله. اوكي هذا بينحرق. لا اوه نزل الحراره. اوكي على طول ادهنه بالزبده. خلينا نجرب الجبن اذا بيلصق ولا بيذوب. يلا خلينا نشوف. لا فشلت معنا تجربه الجبن. على العموم انا عندي هذا الجهاز من زمان، عندي شاريه اونلاين، تحط شمعه تحت وتذوب فيه جبن. بسم الله. الآن نلعب لعبة الصبر. طيب طبعا زي ما تشوفون الجبنة ذابت بشكل كامل ما شاء الله. تسحبها زي كذا وتحطها على خبز النان البارد اللذيذ. ما شاء الله. اوكي شوف في مفاجأة يا شباب. ما في نوع واحد جبن بس، هناك نوعين من الجبن. جبن موتزاريلا وجبن سويسريا. خلينا ناخذ كذا يكفي. يلا هذه محشية جبن. يلا يا هلا. بسم الله وعلى بركة الله. يدي. تقييمي للطبق هو فركش خلاص.